ابد عين عليه غالي، ابد عين عليه غالي غالي، ابد عين عليه خالي. يا تسأل عن الخال، خالي توفى اليوم وروحه خداها وياه وخلاني بلعوم. انت ابو بلعوم؟ ها. هاي شنو جايبين؟ هذا كنتور تعب من الوقفة وشالوا الولد، ما تشوف التابوت. ايش القضية يا ولد؟ كان مغيسن هنا رجع شوية. يا تسأل عن الخال، خالي تركنا وهج روحي خذاها وياه وخلاني هالفج. من عابت هالفج، اذا خالك مات جايب دارة التقاعد ليش؟ جاية دفنه ويا معاملته صار لها شهور مدفونة عندكم، جايبه حتى يودع استنساخاته، جايبه حتى يتبارى ذمه ويا فايله ومستمسكاته. يا تسأل عن الخال، خالي خلص فل روحي خداها وياه وخلاني يطحل. معاملته عندنا هنا تمشي حسب الضوابط، بس للاسف مات قبل لا نضبط عليه، اقصد مات ومعاملته بعدها ما كاملة وخلص. اي خلص، اي خلص، خلص عمره وبعد المعاملة ما خلصانه، كل ما يجيكم وتقولوا له اسمك بعده ما جاي، منا لمن مات. يعني انت تعترض على الموت؟ استغفر الله، استغفر الله، انا ما اعترض على الموت يا اخوان، استغفر الله، الموت علينا حق، الموت علينا حق، بس انا اعترض على هذا الروتين الممل، الروتين القاتل، موظف يقضي عمره كله يشتغل للدولة، وتالي من يطلع تقاعد يقضيها يلزم سره من شباك لشباك، خال من قد ما وقف على الشباك قمت اصيح له يا البردة. يا تسأل على الخال، خال انتهى وفل، روحي خداها وياه وخلاني اطحل. خويا هسه البقية بحياتك، وتفضل شوف لك جناز وخلينا نكمل شغلنا. شنو؟ شوف لي جناز؟ يعني شنو تدون تسوون وياي مثل ما سويتوا يا خالي؟ وليش احنا شنو سوينا لخالك؟ سويتوا؟ صار له شهور يراجعكم وتقولوا له اسمك بعده ما جاي، ادري على ما يجي اسمك شو تصيحوا له؟ يا هذا؟ حبيبي هذا الروتين مو احنا اللي مسوينه، احنا هنا مجرد موظفين تجينا تعليمات واحنا ننفذها. زين يعني اسم خالي ما اجى ويا هاي التعليمات؟ هو خالك مات، انت شو تسوي باسمه؟ اريد احقق حلمه ما قدر يحققه وهو عايش، كان يحلم معاملته تكمل، كان نادر خروف، جاب الخروف والمعاملة ماكو، كبر الخروف والمعاملة ماكو، مات الخروف والمعاملة ماكو، نذر عجل، جاب العجل، كبر العجل صار ثور والمعاملة ماكو، مات الثور والمعاملة ماكو، نذر القصاب، مات القصاب والمعاملة ماكو، وهسه خالك مات والمعاملة ماكو، وانا ما ادفنه الا تكمل معاملته. اخي العزيز انا مقدر وضعك، احنا هنا ناس موظفين ما بيدنا اي شيء، واحنا باكر هم نطلع تقاعد ونصير مثل قبلنا، وانتم اذا عندكم اعتراض ذيك الحكومة وروحوا احتجوا بلكي تغيرون هالروتين هذا، ترى احنا هم تنكسر قلوبنا من نشوف الناس الكبار تجي هنا وتتعذب، ومثل ما قلت لك احنا موظفين وما بيدنا اي شيء. شوف هو خالك مات بس مع هذا انطيني اسمه. اسمه رمضان. رمضان شنو؟ شهر الطاعة. لا رمضان جاسم. رمضان جاسم، رمضان اقول لك رمضان ماكو، بس هذا شعبان جاسم. اي يلا ماكو مشكلة، هو رمضان ورا شعبان. اقول لك هذا التابوت راح اخليه يمك، ومن تكمل معاملته خابرني اجي اخذه. يا معود اوقف اوقف، وين مخليه؟ ما يصير، لازم تدفنه من باب اكرام الميت دفنه. يا معود هو من كان عدل ما حد كرمه، تيجي تكرمه هو ميت. يا تسال على الخال، خالي مش هناك، روحي خذاها وياه سوالي هاشتاج. عمت عيني عليه خالي. نزلوه هنا.